سايس خوك. هيا سيدي باش تتفضل وتجي تقعد ولا ما؟ هيا سيدي تفضل، اجا اقعد. استنى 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 استنى، قبل ما نقعد، قداش الحجامة؟ أسوام الحجامة أنواع، فهمتني؟ عنا ثلاثة أنواع، فما ب2500 حجامة كاملة، يعني تخسر اللي وراك واللي قدامك. شنو معناها نخسرك انت زادة؟ شنو قلت لي نخسرك انت؟ شنو دخلني انا؟ طرزان انا؟ لا لا مش ترزان، لا لا مش ترزان، لطف عليك من ترزان، اما انت قلت تخسر اللي وراك وانت قاعد ورايا. باهي اسمعني اسمعني، عنا حجامة ب3000، وزيد عنا حجامة الثالثة هذية بالكتالوج. لا لا نحبها بالماكينة، انا اخطاني من الكتالوج، لا تجرحني زاد. يا ولدي لا، الكتالوج معناتها كتاب هذايا فيه انواع متاع حجامة، فهمتني؟ مثلا عندي coupe متاع بيكام ولا coupe متاع رونالدو، وعندي زادة coupe متاع بابا نجيدة التيجاني، فهمتني؟ ما عندكش coupe d'Afrique؟ يا ولد راني نقصد انواع متاع حجامة، فهمتني؟ هذاك اش نقصد بها coupe. لا فهمتك فهمتك توا فهمتك. اسمع اسمع عمي، نحب حجامة كيما حجامة عدلان الباغولي. لا لا ما تجيش عليك انت، الموديل اللي كيفك انت ما تجيش عليك، شعرك قصير انت، فهمتني؟ باهي باهي، شعري قصير، حجم كيما تحب حجم. الو شكون معايا؟ شنو شكون معاك؟ فوزي، فوزي معاك في التواليت. شكون فوزي زاد؟ تواليت يا ولدي، في التواليت، فوزي المزرتي في التواليت. شنو شكون فوزي؟ اهلا وسهلا فوزي، سامحني ما هو ال puce ضاعت، كسبتك طلبت والله في التواليت طلبتك انا في التواليت باش تعدالك، في بالي كنا نقص شويه في التواليت قبل ما ترجع البطوله. باهي اسمعني وتبعني، انا من الحانوت هذايا نقول لك تعدالي العشيه، فهمتني؟ الحانوت معبيه تو. باهي ما لو كيف التواليت، وكي نبدا في ثنيه في التواليت ونعمل لك appel. الحمد لله عليه كي قرر باش يحجم، فهمتني؟ توا 8 سنين نعرفه ولا مرة ريتو يحجم. اما اسمعني، شو اسمك، شبيك قلت له معبي الحانوت، وينهم الكليونات ولا مخبين؟ اسمع اسمع، حلوة هذه باز التلفين. لا لا يا ولد بالعاني نقول له هكاكا باش ما ياخذنيش بالعين، فهمتني؟ لواش باش ياخذك بالعين؟ في الراجل اللي داخل في 80 مليون في الشهر باش يتبعك انت على 2000 فرنك على الراس. الاشياء هذه ما عندكش فيها الدخل، 2000 ولا 3، اموري انا ذيك قداش ندخل في فرنك وقداش ندخل في مليم. هيا اقعد ويزي بلا بلاد نتاعك. باهي اقعد انت زاده، وانت ملي انا دخلت وانت واقف. كي نقعد انا شكون باش يحجم لك؟ صحيح صحيح، هذه ما عملتلهاش حساب. اسمعني مليح، تحب نغسل لك قبل؟ شنو تغسلي دوارة انا؟ يا ودي لا، معناتها نغسل لك شعرك قبل، فهمتني؟ لواش تغسل فيه انت بطبيعتك باش تقصهم بقى؟ باهي باهي اقعد اقعد، بديت نفد انا. بالحق حتى انا بديت نفد زاده. اسمع علاش ما تعملش climatiseur؟ هيا ركح ركح راسك وانا تقول قاعد نحجم الولد صغير، فهمتني؟ حلو هذايا ولد صغير، والله روحك خفيفه ترى. اما اسمع بالله باش نسألك يا اخي، بدات البطوله؟ بالطبيعه بدات، عندها توا شهر. ايه وشكون هزها؟ يا ودي مازالوا ما هزوهاش. علاش زعما مازالوا ما هزوهاش؟ اسمع باز ما لقاوش فاش باش يهزوها، علاش ما تعطيهمش كرامتك انت ولا تخاف؟ لا لا ما نخافش انا، ما نخاف كان من الاشياء والانواع اللي كيفك انت. تعرف انت اول حاجه ندخل مش حاطط غنايه راي، ما تقوليش ما تسمعش راي. لا لا نسمع الراي. لا لا لازمك تسمع الراي، ماهيش مزيه هذيا تسمع، ما لباش حجام انت. اسمع كما يقول المثل رايين خير من راي. يا مدير مدير اسمعني، توا صحيح الحجام الكل يطيبوا كسكسي نهار اثنين؟ اي صحيح، كل نهار اثنين نطيبوا كسكسي نحن، شبيك نهار ال congé نتاعنا ذاك. تو انت مثلا وقتاش طيب الكسكسي؟ انا جمعة كاملة نطيب في الكسكسي انا. اش فما عليك زاد جمعة كاملة؟ ترزون انت؟ لا لا مش ترزون، اما juste خاطر انا جمعة كاملة congé. اسمع بيناتنا انا بطال راهو. يا اخي قلنا السلام، هاي شنو احوالكم؟ وعليكم السلام. شبيك يا خالد تمشي تروسي لانت؟ يا اخي ماني تحت البارح وانا نكور. تحت وانت تكور ولا تحت وانت تحلل؟ شنو الفدليك؟ هاي امشي امشي كمل حجم وانت شعرك يلحق هكاك. يا خالد يا خالد تراه مدك الشب من غادي مد. شنو شب نتاعك باش تحط لي الشب سبادري انا؟ مش تحط لي الشب؟ انا راني بطلت، مش باش نكمل نحجم، هاي بطلت. شنو باش تخرج هكا في الشارع بالحجامه؟ هاي باش نخرج هكا بالحجامه، وانت هاك trois cylindres وخرجت للشارع. يا ودي اجا وين ماشي؟ راسك اشطر محجم واشطر لا، اجا وانت كي الكبش وين ماشي هكاك؟ تو نرجع لك العشيه كي يجيك فوزي. سايس خوك. موزاييك FM بودكاست.